توم أبزخ عدمه على أملاخ كافلنا زيابير سمو بروخ يخون خنقت صلينا كلكم كما يقنيكم صبو كم زلكم وقت الرأي لكم أملاخ مسجن مزمور 110 كلاتنا خلو تصمو كاب حدث قاب سلسته أبوينا بتصحنا زلنا ودسب بتستتصحفوا لك خيد ناي قدنيو زبل زميتنا 10 قويتا نقويتاي نصلات مرقت صغرخا كساز قبروم ابي ماني تقمط بلو እግዚአብሔር ካብ ጽዮን በትሪ ስልጣንካ خلእኺው እግዚአብሔር አምላኽ አማከል ጸላትኻ ግዛ በታ ሰራዊትካ እተኽተላ መዓልቲ ህዝብኻ ፈትዩ ይመጽእ እግዚአብሔር ንስኻ ከም ማዓርግ መልከ ጸደቅ ንዘላለም ካህን ኢኻ ኢሉ መሐለ አይጣዓስንካ እግዚአብሔር አብየማንካ ሆይኑ በመዓልቲ ቁጣው ንነገስታት ክጭፍልቆም أما كل أحزاب كفرد بريساتات كمولو رئيس رحيب هاجر كشفلق أما جدي كابو حازي كستي سلازي رؤسو لعل كبل إيو التمت نقصنا يسوس نمسجنا كارلنا بخبري التملس بعجب التملس أبيمان حيلي كبري تقميتك أبقرما تقميتك التملس ودام لخ نمسجنا كارلنا زعما عالت زي أخا أو እግዚአብሔር اتبحجي زخون بزعبا ودخا كنزارب كلنا نسخا نقالكا تزاربنا بشم يسوس نزقلي علونا منفسكا نزقوبا ازي يخدنو هلونخا نزبوت هازي يجزايو اوشت هلونخا اتينا مزرا مسمع يخون زعما عالت زي كله نايت المات اسرارحا نايسيول ملእኽታት كله بشم يسوس كريستوس ناسرو علونا منجست أملاخ بحيلي تدفع الله تصحيفه علومه وجزابير لمون تي بقالك كنسمعه زلنا حكي نتوي مهرو حكي نتبعخا تجلها نتبعخا تجلسه نتبعخا زخونة زبلة خنسمع كلنا نلبنا تنكفوا إخا كزاربنا خلص لبنا دو يندنا عين بدن كم تصحفه قالك خنجر كله لبنا يندنا قصيلو خا كلل يو عينهم كفتلهم كم تصحفه كنستو علم انت خنكل عيننا زخفت قال كوينو خمص نصلي يالنا بشم يسوع نخبر دما امين كويتا يبارككم اميتن 10 بصحنا لنا ودسبت استتصحفلو يزخيد يلولو سلازي خابت صحفات ابولي كيدان زلو حنت قال ويكا حنطات يوطا كم زي تودق بحق ابلكم اللهو كم زبل قويتا اتوم صحفات كاب اوريز زفطرت كصح مودعتا زلو منفس قدوس نقدسان سبات كلنتنوم تقصاصيرون حيزون دريخون زصحفهم صحف سلازخونه قال املاح كل غزي هياوي امين سماين مدرن كحلف زغال زغنا نزلعلم ينبر سلازي قال እግዚአብሔር كنبل كلنا بمولو كاب زفطرت كسع مودعتا زلينا نبزلنا حجون هياويو كمتي اقدمنا زبلنايو قال صحفات تفصمو تنبيتاتهم قال خاف صامي صبيو داي تودو تنبيتات سلازلو زقال زي هياوي امبار كمتي صحفات زبلو كريستوس حسار مكرا صقيبو كمتي صحفات زبلو خا كريستوس مويتو تقبيرو كم تصحفات زبلوخا كريستوس أبسال سيت معالت تسيو كم تصحفات زبلوخا أبي ما أملاخ تقميتو كم تصحفات زبلو لو معالت خنجمرينا مالتي بحج زخون مالتنا لو معالتي توم صحفات كأنتاي يبلو أبز حلف معالتي يمان أملاخ تقمت الزبل أب كبر تقمته أب جرما تقمته مالتنا يو إلنا لنا دحر قويتنا يسوع كريستوس موت سعيره متسقو اتكهننت نابليك كهننت حليفو مالت بأملاخ ليك كهنات تسميه اعتبل مخنياتو ولود تنساء እግዚአብሔር مسطره نتوم ولود تنساء كلهم تاغيروم كهنات نحنا انتاينا نحدش كده كهنات سلازي يسوع غويتانا خا اما اكل كهنات نسو انتاي كونه
ሊቀ ካህናት ስለዚህ ሊቀ ካህናት ተሰሚ ሊቀ ካህናት ናይ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ሓድሽ ኪዳን እናረኽቦ ኣብ ብሉይ ኪዳን ኣብ ዘፍጥረት ካህን ልዑል ኣምላኽ ይድብል ኣብ 110 ከዓ ካህን ክኸውን መሓለሉ ኣይጣዓስን ከዓ ትብል ኣብ ሓድሽ ኪዳን ግና ብፍላይ ሞይቱ ምስዓረ እትሰዒሩ ምስወፀ ብሰማያት ዝሓለፈ ሊቀ ካህናት ይብሎ ካብኡ ይዝጅምር ኣሜን ሃሌሉያ ሊቀ ካህናት ስለዚ ካህናት ምስገበረና ንዓና ንሱ ሊቀ ካህን ኮይኑ ኣሕዋት ምስገበረና ንዓና ንሱ በኽሩ ኮይኑ ጓሶት ምስገበረ ንሱ ሓለቃ ጓሶት ኮይኑ ስለዚ ሓለቃ ካህናት ንኽኸውን ከዓ ንሱ ሓለቃ ካህን ንኽኸውን ካህናት ስለዝገበረ እዩ እምበር ሕጂ ኣብ የማን ኣምላኽ ተቐሚጡ ዝዓዮ ዘሎ ኣብ ዝሓለፈ መዓልቲ ስለዝረኣናዮ ኣይክዛረብን እየ ኣብ ማእከል እቲ ክብሪ ኮይኑ ንዓና ይልምነልና ይረኣየልና ኣብ ክንዳና ማእከላይ ኮይኑ ከም ዘሎ እቲ ጽሑፍ ይነግረና ዕብራውያን 10:12 ካብዚኣ ክንቀጽልና ሎም መዓልቲ እንታይ ይኸውን ብሕጂ ጽሑፋት ክንርኢና ብሕጂ ከዓ ዝኸውን ገለ ዕብራውያን 10:12 ከምዚ ይብል ክርስቶስ ግና ነቶም ዝቅደሱ ብሓንቲ መስዋዕቲ ንሓዋሩ ፈጸሞም እሞ ንሱ ንሓዋሩ እትኸውን ሓንቲ መስዋዕቲ ስለ ኃጢአት ምስ ኣቕረበ ቶም ጸላእቱ መርገጽ እግሩ ክሳዕ ዝኾኑ እናተጸበየ ኣብ የማን ኣምላኽ ተቐመጠ ትብል ስለዚ ሕጂ ሊቀ ካህን እዩ ዘሎ ጸላእቱ መርገጽ እግሩ ግና ክገብሮም እናተጸበየ ትብላላ እዚኣ በልዎ ሓንሳብ እስኪ እናተጸበየ ብሕጂ ዝሰርሖ ነቲ ክፉ ነቲ ጸላኢ ነቲ ጸረ ክርስቶስ ከንቱ ክገብሮ ስለ ዝኾነ ብምግላጹ ክሳዕ እቲ መዓልቲ ግና ኣብ የማን ኣምላኽ ኮይኑ እንታይ እንዳገበረ መልዋ እናተጸበየ ዝብል ናይ መጻኢ ዕዩን ስሩሑን ከዓ ኣብዚ ንሪኦ ኣለና መቸም እግዚኣብሔር ዝገብሮ ዘበለ ኩሉ ኣቐዲሙ ይዝዛረብ ዝገርመኩም እዚ ንነገር መወዳእታ ካብ መጀመርያ እዩ ዝፈልጦ እግዚኣብሔር ምስኮነ ምእንቲ ክንኣምን ሓደ ምስኮነ ምእንቲ ክነመስግን ካልኣይ ምስኮነ ከዓ መን ገይርዎ ምእንቲ ክፍለጥ እግዚኣብሔር ባዕሉ እቲ ክብሩ ካልእ ምእንቲ ከይወስደሉ ኣቐዲሙ ነቲ ዝኸውን ዘበለ ኣቐዲሙ እዩ ዝገብሮ ኣሜን ምስኮነ ምእንቲ ክትኣምኑ ከይኮነ ነገርክኹም እዩ ትጽሑፍ ስለዚ ከምቲ ኣብ ዘፍጥረት 18 ተጻሒፉ ዘሎ እግዚኣብሔር ድማ እቲ ኣነ ዝገብሮስ ካብ አብርሃም ባርያይ ዶ ክሓብኦ ኢሉሎ ኣብ አሞጽ 3:7 ከዓ ከምንሪኦ እግዚአብሔር አምላኽሲ ሚስጥሩ ንባሮቱ ነቢያት ከይገለጸሎም ገለ እኮ አይገብርን ይብል ስለዚህ ነቲ ዝገብሮ ዘበለ ገሊጹ ተዛሪቡ አቀዲሙ ነጊሩ እዩ ዝገብሮ ስለዚህ ዞም ኩሎም ጽሑፋት እንሪኦም ዘለና አቀዲሞም ዝተባህልዮም ብሕጂ ዝኾኑ ከዓ እቶም ዝተጻሕፉ እዮም ክብል ደልየ ባርካብ ሕጂ ቀጺሉ ዝኸውን ተቀዳመይቲ ጎይታ እንታይ ክገብር ኩላትና ንፈልጠኹም ከውን ተስፋ ይገብር ክምለሲ ክወስደና ክምለሲ እዚ ምምላስ እዚ ካልኣይ ምምላስ እንብሎ ኣይኮነን እቲ ካልኣይ ምግላጽ እንብሎ ናብ ባይታ ክረግጽ ከሎ እዩ ሕጂ ግና ነታ ብገዛእ ደሙ ዘጥረያ ማሕበር ክወስዳ ክመጽ ክብርስ ከሃቦ ሃሌሉያ ክብር ሃቦ ሃሌሉያ ክምለስ እዩ ክወስደና እዩ እዚ ጽሑፍ እዚ ኣብ ብሉይ ኪዳን ንረኽቦ ዶ ኣብ ዝሓለፈ መዓልቲ ከም ተዛረብኮ ማሕበር ኣምላኽ ንነቢያት ኮነ ነቦታት ኩሎም ስውርቲ እያ ነይራ ነቲ ዘድሕናን ነቲ ዝብጀዋን ነቲ ብደሙ ዘጥረያን ነቲ ዝነግሳን ዳኣዮም ሪኦሞ ንጎይታና ኢየሱስ እምበር ብዛዕባኣስ ኣይረኣዩን ጎይታና ግና ባዕሉ ንማሕበረይ ዝብል ባዕሉ ተዛሪቡ ኣሎ ንማሕበረይ ኣብዚ መኸውዕዝ እንታይ ክገብራ ክስርታ ኢሉ ታ ማሕበር ሕብእቲ ታ ማሕበር ስውርቲ ነይራ ጎይታዮ ኣግሂድዋ ግና ብዛዕባቲ ዘድሕናን ብዛዕባቲ ተመሊሱ ዝወስዳ ንጉሳን ግና ተዛሪቦም እዮም ስለዚህ ናይ ምምላስ ነገር ጎይታና ኢየሱስ ተመሊሱ ከም ዝወስደና ጽሑፋት ኣሎ ዶ ብግልጽ ክንረክብ ኣይንኽእልን ኢና ነገር ግን ጽላሎት ዝመስል ግና ኣሎ ብጽላሎት እስኪ ኣብ ዘፍጥረት 5 ምዕራፍ 14
تفلطوا ديكم زفطرت قداماي مصحف ناي املاخي كله ابزي يزلو ابزا زفطرت كلها سبايدون سبي تفتحا يفقدو يمستبهله اتصحف انت يبل اتخام مجمريا زفطره سباين سبيتن غيرو فطروم ابي يالسو ابزا فطرت زفطرت ودقت ابي ابزا فطرت ناي تسفا مدحن كابي ابزا فطرت كله ابزا فطرت ስለዚህ ابزا فطرت حمشاي معرف تمليسو موساد زبحال ብዙሕ ጊዜ በመንጣቅ ኢና ንፈልጦ መንጣቅ ዝበሃል ካለ ካንተ ያለው መንጣቅ ሙቅላብ ካትበሃላላ ግናታ ትክክል ሙሳድ እንዳበልኩ خزارባ ይحራይ ሙሳድ 5:24 እንባር ሄኖክ ከምዚ ይብል በዛዕባ ዘፍጥረት በዛዕባ ሄኖክ ምስ አምላኽ ተመላለሰ አምላኽ ወሲድዎ እሞ አይተራአየን አምላኽ እንታይ ገይርዎ ወሲድዎ እሞ አይተራአየን ስለዚህ ሙሳድ ዝበሃል አሎ ሙሳድ ፈሊኻ ሙሳድ ቀጽልና خرينا ኤልያስ ከላይ ነገስ ተራእይዎ ማህበር አምላክ ተወሰደ ያዝብል አይንረክብና ግን ሙሳድ ዝበሃል ግን ራእይዎ ሙሳድ ከላይ ነገስ 7:10 أصف منفس سابخا زلو مسبلو إلياس زي أيلوه كابخا كوسد كلخو انت ريخان نقنا كومو خون الكايو تاي كون كلخو كوسد كلخو كلعال كلخو تداري خاني كون الكايو سلازي حجي ويتانا يسوس كريستوس أبي مان أملاك كوينو لك أكهننا تفتصمالو السام استودت جنا تازغبرا نجار انت داهاليو معنا انت خجبرنايو كوسدنايو يوحنس 10:5 وانجيل 10:4 وانجيل يوحنس نرايسكي يوحنس 10:5 10:4 يقريتها 10:4 حدا لبوخم اي شبر باملاخ امنو بايون امنو أبيت أبوي بزح محضر الله إذا أنت زي هلوس مبالكوهم نيره سفرة خدال ولكم خيد اللهو كاتسولو ليسكي أي أبي برينت ساجر الله مثلني سفرة مسعد لكم فمليسة كوسدكم كمتصئ آمين كيد سفرة مسعد لكم أبتا أنا زلخو نسخاتكم كأمن تخدكونو فمليسا انتا كجبره ناباكم كمتصئ كوسدكم إيه إذا موساد تبهال نساء مالتي بزح لنكنا برينتي تبالاشا قرب حوسوس يلولو مالتي هكا سلازي تمليسه كوسدكم يزبل الصحف زي نزي ملعل نبلو مالتي هينوك كم توسده إلياس كم توسده كم أنا متيون تخجبرناي كوسدناي زياتا 10:4 أو 10:4 أملاخ تمسجنا يوم سلازي موسى دزي بمن يخجمرو ايو بمن يزجمرو بتا محبرو يزجمرو تامرعاتو وي اكالو زخونت سقو زخونت محبر املاخ بتا محبر ايو زجمرو اب اسرائيل حدا باهل الله ابت مرعا درار مرعا قدم موسادو اتمرعاوي نتا مرعات كابت ماكل حزبي يزوسدا قدم وسيدو خا كلا غيزين ابت عدومات زلوون تايغبر يمص مالتيو ازي اتفصم ስለዚህ ክርስቶስ ቅድም ነታ መርዓቱ እንታይ ከገብራዩ ኮወስዳዩ ብድሕሪኡ ተመሊሱ እዩ ናብቲ ድራር መርዓ ዝመጽ ማለትዩ ስለዚህ እዚ ሙሳድ እዚ ዝጅመር በታ ማሕበሩ እዩ ዝጅመሮ እዚ ንእግሪ መገዱ እንታይ ድኸውን ዘሎ ሙሳድ ወይ ከዓ መልዓል ናይቶም ቅዱሳን ይፍጸማሎ ማለት እዩ
ቀዳሞት ዝለዓሉ መን እዮም ኩላትና ኣብ ቀዳማይ ተሰሎንቄ ኩላትና ከነውጽሞ እምባር እታ ስጋብ ሕጅ ተዛረብናያ ጎይታና ኢየሱስ ካብዚ አቀጽሉ ዝገብሮ እንታዩ ክወስደናዩ ነዚ ዝወስደና ሙሳድ ከዓ ምሳሌ ኣብ ዘፍጥረት ረኺብና ኣለና ሱኻ ሄኖክ ተወሰደ ምዃኑ ካላይ ከዓ ኤልያስ እተወሰደ ምዃኑ ርኢና ኣለና ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ከዓ ኣተስፊዎ ከም ዘሎ ኣብቲ ዮሐንስ 14 ካብ ሓደ ዘንበብናዮ ተመሊሰ ክመጽእ ክወስደኩም ትብል እዛ ሙሳድ እዚኣ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ነታ ማሕበሩ ዝኾነት ወይ ከዓ ነታ መርዓቱ እዚ ሙሳድ እዚ ምስ መርዓ ናይ እስራኤላውያን እተተሓሓዘ ምዃኑ ጽሑፋት ክትረኽቡ ኢኹም ቅድሚ ናብቲ ድራር ጎይታ መምጽኡ ምስታ መርዓት ነታ መርዓት ካብ ማእከል ወሲዱ ይጸንሕ እሞ ተመሊሱ ከዓ ናብቲ ድራር የምጽኣ ዝብል እቲ ናቶም ወግዒ ናይ እስራኤላውያን ባህሊ እዩ ስለዚህ ነታ ማሕበሩ ቀድምታይ ክገብራዩ ለክዕ ከምታ መርዓት መርዓው ዝወስዳ ከምኡ ወስዳ እዩ ብድሕሪኡ ከዓ ክመልሳ እዩ ማለት እዩ ስም ኣምላኽ እተባረኸ ይኹን ስለዚህ እዚ ዝኸውን ቅድሚ ካልኣይ ምጽኣት እዩ ካልኣይ ምጽኣት እንብሎ ከምቲ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ በተቀዳማይ ምጽኣቱ መሬት ዝረገጸ ካልኣይ ምጽኣት እንብሎ ጎይታና ኢየሱስ ከምኡ ባይታ ክረግጽ ከሎ እዩ ካልኣይ ምጽኣት እንብሎ እዚ ግና ቅድሚ ካልኣይ ምጽኣት ጎይታና ኢየሱስ ዝኸውን እንተዳሃልዩ ሙሳድ ናይታ ማሕበር እዩ ታ ማሕበር ታይ ክትገብርያ ክትውሰድያ ማለት እዩ እዚ በኻላ ኣዛራርባ ከዓ እንታይ ኸውናሎ ትንሳኤ አሜን ክንትንስኢና ንሕና ብመንና ነአምን በቲ ትንሳኤን ህይወትን ዝኾነ ጎይታና ኢየሱስ ስለናአምን እቲ በአይ ዘአመነ እንተሞተኳ በህይወት ክነብር እዩ ስለዝብል ስለዚህ ኣብዚ ሰዓት እዚ ትሙሳድ ማለት ትንሳኤ ማለት እዩ ኣብ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 15 ቁጥር 22 ቀዳሞት ዝትስኡ መንዮም ዝብል ክንርኢና ትንሳኤ ስርዓት ኣለዎ ኩሉ ኣብ ሓደ ግዜ ዝትንሳእ ኣይኮነን በብመዓልቱ ይትንስእ ስለዚህ ቀዳማይ እንሪኦ ኣብ 15:23 ግናኸ ነፍስ ወከፍ በብስርዓቱ እዩ ክርስቶስ ከም በኹሪ ድሓር እቶም ናይ ክርስቶስ ዘበሉ ብምጽኣቱ ትብል ስለዚህ ክርስቶስ እንታዩ ናይ ትንሳኤ በኹሪ እዩ ቀዳማይ ዝተሰአ ንሱ እዩ በኹሪ እዩ ክበሃል ከሎ ግን ብድሕሪኡ ከዓ እንታይ ማለት እዩ ዝትስኡስ ኣለው ማለት እዩ ምክንያቱ ናይ ትንሳኤ በኹሪ እዩ እንድሕር ኢልካ ብድሕሪኡ ዝትስኡ ኣለው በኹሪ ኣሕዋት እዩ እንድሕር ኢልካ እንታይ ኣለው ማለት እዩ ኣሕዋት ኣለው ማለት እዩ ስለዚህ ዝሕጂ ተሲእዎ ዘሎ ምትሳእ ብምጽኣቱ ከዓ እቶም ናቱ ክትስእዮም አሜን ብምጽኣቱ ከዓ መን ክትስእዮም እቶም ናቱ ኢልና ኣሎ ስለዚህ ቀዳማይ መን እዮም ዝትስኡ ኣብ ቀዳማይ ተሰሎንቄ 4 ምዕራፍ ክንከይዲና ማለት እዩ መን እዮም ዝትስኡ ቀዳማይ ተሰሎንቄ 4:13-14 ከምዚ ይብል ግናኸ ኣሕዋተይ ከምቶም ተስፋ ዘይብሎም ካልኦት ብዙሕ እምነታት ይደሎ ካልኦት ምእንቲ ከይተሓዝኑ ብዛዕባቶም ደቂሶም ዘለው ብዘይ ፍልጠት ክትኮኑ ኣይፈቱነ ማለት ኢየሱስ ክርስቶስ ከም ዝሞተን ከም ተሰአን አሚንና እንተ ኮይና ከምኡ ኣምላኽ ነቶም ብኢየሱስ ዝደቀሱ ምስኡ ከምጾም እዩ አሜን ምስኡ እንታይ ክገብሮም እዩ ከምጾም እዩ እንታይ አሚንና እንተ ኮይና ኢየሱስ ክርስቶስ ከም ዝሞተን ከም ዝተሰአን ታ መሰረት እምነትና ከዓ ኣብታ ትንሳኤ እያ ዘላ ኢየሱስ ተንሲኡ ንብል እንድሕር ኣለና ንሕና ከዓ ክንትንስኢና አሜን بخال عزاربا يسوع تسيو مالسي نحنا أنت هنكونينا كنتنسينا سلازتهم بكريستوس دك إسم زلوا صبق علي لو هذا دك إسم زلوا آمينهم نعو كابز عالم عزم زلوا مسؤول يوم زخون ناو يوم زكبوز صنحهم نتأب جنة نتي أب يمان زنبرن تايلو وقويتا لومي أب جنة مسايا اللخا
لك هيوت أمنتو مسحلفة مسؤو يزصنح نزينا كريستوس مزقلت مسؤو انت هتكون يخم دلنا كتقلت يخم زبلنا سلازم مسؤو سلنصنح اسو قبلنا سلنصنح يخم استيفانوس كموت كله انت يدبل تصحف ارئ له إلو يوحنا سماي تغفيتو ارئ له ود أملاخ أبيمان قرما أملاخ دويلو تغميت أكو يدبل تخلو تصحف أبقى انتاي تبل دويلو نمنتاي دويلو أتاجقنا متأخا وديخا متأخا زازيمكا متأخا أتاجقنا كقبلو يتسيو هاللويا هاللويا تنسيو دويلو ريو الله يدبل دويلو ريو الله نمنتاي أتاجقنا بأر ودعك هاي أذا مقد متأخا إلوس نقويتا كقبلو نستيفانوس كقبلو يدوي لمبر بزترفا قويتانا يسوس هابت خبري كوفيلي يتصنح كنمتص كلنا قنا كقبلنا هاللويا كبر أبو هاللويا تسيوري الله خيلو داويلو أبيمان قرما أملاخ ري الله خيلو لك قبلو لك من مسكدة زخل قدسان مسقع عزت أبيمان قرما أملاخ زلو قويتانو سيز قبلا آمين آمين أجرمكم منكم وكيد بدلوا مالت يسوع كريستوس كم زموتن كم تسن آمين نانتخونا كمو أملاخ نتوم بيسوع زدك أسو آمين مو تملالي سوم مسؤول زدك أسو قداموت زريئون قداموت زمت آمين نعم آمين إذا موسى زبهال نجر صحف كم زلوخا كنأمن يقبأ الناي أتوم كلا أي زتسو أب 10 تحمش أسقاب 10 شوعة زلا قدام أي تسلون كأربعة تقص عليه أتوم كلا أي زتسو نحنا خص عمت قويتا بهوت نتأنح كأي بلالو قويتا خمت كلو نتوم زدك أسو حزوام كمت إيو إلو نحنا بهوت نتأنحك نتوم زدك أسو خط خمزين قدمهم بقال قويتان بلوكم علينا سلازق قدامو زت السوق من يوم حجي أتوم بكريستوس دك إسهم زلوا قويتا بعلو بنايت إزاج الدرتان بليك ملاختن بملخت أملاخن كاب سماي كورد إيو إزي أحازو وحجي كاب منتاي كورد إيو كاب سماي كورد إزي إذا نتبيع زي كاب سماي انتاي كجبريو كورديو مرادو حجر إخبنا لنا كورد أيو اتوم بكريستوس زماتو قدم كتسيوم دحرزن نحنا بهوت ان احنا زلونا نمقبال قويتا اب اير زي اخ ابو الوحن ساب انت غنحزا اقدمنا انتاي نانيرنا كاب سماي كورديو سلازي تمر خابنا قنا بي كوين اللو اب اير كلا اي مصات ايكون نبلو دلنا خا قدم كلا اي مصات يزفصم نبلو زلنا تموساد نانا خا بزيو كاب سماي كورديو نتوم زدق اسو مسوحيزو نحنا بهوت صنحنا خا نمقبالو اب اير سلازي مرخابنا بي يخون اب اير كندزي انا طيرنا كوينا حج نملس تسحبت زبحال سحبت مريت زبحال زي كندزي اولات نطركاس نابزا بايتاخا تنطركاس نابزا بايتاخا حج نزارب زلنا كن انتاينا نبل دلنا ناب اير كنوسدينا ناب اير حج انتاي مالتي كنلوطينا مالتي كنلوطينا ملواطي خدم مالتي سلازي ناب اير مساتاتهم حبيرنا بدبنا انت هنقبرينا كنل علينا كمو نحوار مسقويتا كنبرينا بك ابزي اقصو مسرعنا يو توديو نحوارو رئينا يالنا كبرها ابو هاللويا كمتصيو كنريوينا نحوارو كنل علينا سلازي ابزي خبلو زدلن تايو اتتنسعيت موساد زبهال ويكأت تنسعي زبهال بمرعاتو يو زجمر رأي يوحنس 10 كلتن 10 شوعاتهم ورأي اتمنفسن اتامرعتن نعا
اسكن عن بلون حناون قال يخم سي أي تبلونا لكم كتمر عوديكم دليكم ولا بال كلها بال كلها بال نعم آمين أتابزي أمدلو اتمنفسن اتامرعتن انتي يقولوا له نعم من يقدم زلنا عزب زلنا قدم اتمنفس تفالتوا ديكم منفس قدوس محبر كجمر كلا السو وريدي بوقع خفيتوا بوقع حزوا مستلعله اقلقلو تاخذ وديا سلازة تا محبر تا مرعات كان مجمار اخصع ملعله اتمنفس مسعى يزلو هاللويا سلازة منفسن تا مرعاتن انت يقولوا له نعا يقولوا له زي سمع زبلون بلو نعا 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 يزبها زلو كريستوس نعا زدق اسو حيسكا نعا نتم بهوت نصنح لويت كاتوسدنا نعا نعا آمين نعم نعم موسى ملعل مالتي خابزي مقعز اتلا على نهنا خمزي يزبلو اب قداماي قرنطوس 15 معرف 22 مورأيو قداماي قرنطوس 15 52 بحنسا بقصبت عيني بتناي دحر كله ملخت اتملخت كنفحيو مو اتوموتات دما بزي حلف كتسيوم امين حجي بدم ززاور دم ناي دم زورت اسو دوابي لنالو صباح نغو ازي يلن اتمواتي بهوت كوحاتي بولوازي ابجاهم اتمواتي بمنتاي كوحاتي بهوت كوحاتي سلازي سغان دمن كبقع مالتي يلن سماياوي سقا إنا خنحز إذا موات السقا أي كهلونيو إذا موات زي موت كلبس إذا حلافخ زي حلف انت خقبريو كلبس يسمع أملاخ التبارخ يخون قويتا بعلو يبل شعو قويتا بعلو اتو موت هدما بزي حلف انت يكون يوم كتسو يوم نحناون كنلوات إنا مالت إذا حلافي زي حلف كلبس يقبوه يمو إذا مواتخ زي موت كلبس يقبوه آمين أبحدش كدان إنه مستير نقرأكم الله خيلو باولوس كابت حدا مستير زنقرنا سماياوي سقاحن لبسينا آمين أبزخونا يترخموني خمزي سماياوي انت خن لبسينا سقاحن لبسينا نتحجي كريستوس حيزو زلو نعو زمسل كنلبسينا يزبل فيليب 13 رأيوه نحنا هاجرنا شعو أبيو أب سماعات كاب أخ أنت نتصبلنا مدحاني جينا مدحان نتصبلنا نمنتاي زي دحانة سجاس لزلنا مدحان سجانا أن تتصبنا زبط صحفاله تاينا نتصبلنا حاجة مدحان سجانا خدحين يدليو دحيني نقول تازريو تلويتيو نقول تازريو سلازم نحنا هاجرنا بيا كاب أخ أمن نتصبلنا مدحاني نسو قويتانا من يسوس كريستوس نتصبلنا نسو إلى شعوب بتنخلو خمل كلو زكالو عبي حيلو كان داي يحيل زغالزي بتنخلو خمل كلو زغال عبي حيلو نتخبر سقاو ما انت خمسل نزناي وردت سقانا انتاي كقبرو كلوت ايو كل رياي نخلني نابز حزنا يدلنا سقان دمن سلاز خلوت النايو ما انت خنريو كغير الناي ما انت خنريو بين اي غيرون دحر دعلنا بتنخلو خمل كلو زكالو عبي حيلو ناي تنساي حيلي عبي حيلي هذا باولوس كلما مدوز دلي نجر انت داهليو نحيل تنساي وخفلت ادل الله خيلو كما وتو كو يدل النيرو كنقنطط زين فتو سلازخونا بالنير حقه اذا نفسي كمز تنداندا مقنطط زين فتو سلازخونا انت معناتي خموت ايدلني نيرو غويتا خمصموني تعملوا تبحال نجر سخري ادل نيرو بهوت خلص لوت يلو تخون
كخيد زي اسمت عم كوازي ام دلخوا خافتا مومات تبهال فقادو تكون نبر كافتا مومات تبهال زي ام حشتني دلو نمنتاي مسيلكم افتا 10 تحمش تخدو خلص وموت ابيلو بالحخا ديلو اتاسي اول كابيل عوت كادو الله تاي مالت دي كاي موتك مقابر كي يقعدك سبات كي يبكخا تلعيلك مخات وا سمع حوي لا ودني لا تزعد عزير قات غيد مالتك عزر القات غيد شو انت ايلو تصحف وموت ابيلو بالحخا كسع كندز دخوم ديخا كسع كندز دخوم كندز تبكي كندز تنبع زنبركا ود املاح كما تصخلو بلك الله كتلوطيها لوط كنبلنا شو عندكم اليوم توم تطلع لهم دخدوا واي انت موت كسع كندز ديخا ابي العوت كذا ابي له تحيلها كي موتنا سب كيف كنا مقابر كي يقعتنا نخيد لنا انت حق يز باولوس انا خريات خطع ما دل له خبر قطع ما دل له كلخا حج ويتا عند حرمتي حجس كما مالتي اسكي تلويت ناس اذ بادو قديفنا يخن كيدينا اوالو قديفنا نخيد تلويتنا اتمواتي بزي موت اتدخوم بحيلي اتمدراوي بسماياوي اتزحلف بزي حلف تلويتك مخات نزناي وردت سغانا خلوط يزبل زلو نز مواتي نز حمامي نزس لوط قبلوي كال سغا سماياوي سغا نزل عالم كبرنا رأي زنبر سغا نعو خلوطوي يوحنس سلسته حدا خمزيلو اتم فقراتي حجنتاي كم نخون غناي تغلصنا له نسم زغلصنا كم تازلوا كنريو اينا نعو خمن نمسل كان فلط علينا هللويا نعو خمن نمسل اذن املاخ اجندا ايو ناي املاخ زل علماو مخري ونت بخروي مثل مسلسي ناي املاخ زل علماو مخري كميلنا اينا خنمسلو نتحجي لبيسو زلو اكل كنلبسوينا بتنساي داي دسيبل كلا عايز تسو اتم كلتا اولع انبلو اما صحاب قدسنا قالو كلتا اولع انبلو ابولي كيدانون تصحيفو سلازنبره مالتيتي تنساي زبل اسكي اب ايوب كلاتنا نوص قدمي دانيال كان نبب ابولي كيدان ندانبب كان ابتي حدش كيدان منصا سلازدلينا اب 13 نسخه غنا نموداتا ابيلكا كيدا تبل دانيال 10 كلته قدم رايوا 10 كلته دانيال تنساي الله دي ابولي كيدان تصحيفو دي هو اذا 10 رايوا زياتهم توم كابروحو قريوم تساليمهم زحلفوا كلهم ابوتاتهم مالتهم امريت مدري دقيسوم زلو بزحات قليوم نام نايزل عالم هيوت قليوم كا ناب حفرتن نام نايزل عالم نورن انت خغبريوم كبرابرو يوم مصحف قدسنا تريو لكم بزعبات تنساي حساب حدش كدان ايكون انت صحيفو دلو ابولي كيدان دانيال كرو خلو امريت مدر دقيسوم زلو بزحات قاليوم نام نايزل عالم هيوت كم زلاتا ايوا بولت مصحفنا قدوسان سبات بمنفس قدوس تمريحهم زصحفوا زبلنا نزي منفس املاخ زنفسو صحفات زبلنا نزي نابزل عالم هيوت كبارا برو يوم قال يوم كان نابنايزل عالم حفرة نورن كبارا برو يوم 13 وريدكم رأي وافتا معرفتي ازقرم دانيال ناي املاخ سب دانيال بزح نجر زرعي سب فتامي زرعي سب بزعبو خمس تصحيف له نسخه غنا نمود اتبل كاخيد
كتعرف بتمودأتا معلتات كا ناب جيدخا ختسيخا اي قرمن سخاون كنت السيخا تنسأت راح بسيركا سقط بالدي كونت راح اكسع مودأتا خيد ودا ايوت راح زمن قدزي نسخاون ناب جيدخا ختسيخا امين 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 اذا قال زي خمس لا تاغويتانا يسوس ابي يوحنس حمشاي معرف امصيو والله يوحنس حمشم ممصوا يوحنس حمشاي معرف قصر 28 لك عتا دانيال زبلا دانيال بزح غيزه تقيسو والله غويتانا بزعبو بزح تقايسلو ابزي اخر ايوا ام مقابر زلو مستاناي دانيالنا حواسكم سمعوا ام مقابر زلو خلاتهم دمصو زسمعولا ساعات كتمصيا سناي زغبرو ناب ناي تنساي هيوت اكو يزغبرو ناب تنساي فردي كمصيوم مو بزي ايتدنقوا موتات كتسيوم بزنت ايتخونو ايتدنقوا تزغرم سرعه تنساي دانيال كرئ خلو تنساي صادقان يقدم ريو دحركا تنساي حطان ريو ويتانا خزارب كله ابز صحف قدم تنساي صادقان يزارب زلو دحيرو انت يزاربالو تنساي حطان حساب اندحر تصحيفو اب حدا مصحف نعونا تختله يزخيد نابنت عسى غفف ديلو توم عسى اوصايوم يلو حقه قدم نتوم طعيات نابي اكبو نابتي زقمت ماكبي اقمطو بدحري نتوم كفؤات تايغبرو وحفهم ياتبل اخلي ناب عود قدم تايغبرو تاخلي اتو تحسرك عند دو يدبل اي قلابطني تصحف قرم زبلنا انا نسي سلازي دانيال كرئ خلو ناب تنساي هيوات تسوري يقدم قويتا اب حدش كيدان كزارب كله ناب تنساي هيوات سلازي قدمي تنساي حطان تنساي صادقان يقدم امين تنساي صادقان يقدم سلازي تساليمهم يوم حليفهم ابوتات بولي كيدان تنساي خمزلو تسفا غيروم يوم مويتهم زغرمكم كلتا تقصطرح كم بقولكم يا ابولي كيدان ما انت تمصحفتنا ما انت خنفتو ايوب 19 برايوا ايوب 19 قصر خلته از قربتي مصطفى دما شعو مسغاين املاح كريوه اتامين وا حد قربت افيوس مليسكا ابمنتاي بخالق سغا خريوه كريوه تساليمهم يوم كبر حقوق يد بلا كادلخو تنساي خمزلو ريوم تساليمهم كو ام حليفهم يد بلا كادلخو اسك نغوس داويت كان تايبله نغوس داويت مو بزح بزعبا غويتا تزاريبلو اب 17 رايوا از قربتي مصطفى از قداماي قربت مدراو قربت افيو سماياو قربت لبيسكا مليسكا املاح مرآي ابيت ايوب موسى داويت كان تايبله ام مزمور 17 رايوا انا غنا نغصكا بصدق خريو مسنقحكو مستساكو هاللويا بتريت غصكا انت خغبري كصغبي هاللويا كم تازلوا خنريو ينا نودا املاح زبلنا زلو نسي كم تازلوا ابيت بطرس تخير اخو موت تفقروا زلخم تخير اخو موت تامنوا زلخم مدمدم تامنتكم مستغلصه كنده كبر حغوس كتحغوس يخم كدك كبر حغوس كتحغوس يخم سجدهم كبر حق تساليمهم من ود املاخهم دقيسهم بو تسفا غيرو از قربتيك كودقي بخالق سغا خريكاي بز سغا زخموتي كاله سغا حيزه تسي غنا خريكاي اليوم يوم الناس غدو مويتو سلازي تنسائر ايو خدمنتاي تغليصلهم حد قربت افي بخالق سغا مليسكا ممصا نحلكم بارك لت توسدوا عنتوي علينا يوم نيرنا هينوكن الياسن اسكي ابرا يوحنس 11 بدحر زتسو اتوم ناي بولي كيدان ابوتاتيو مجمريا منات تسئلنا يالنا مرعاتو يات تس اتا بيت كريستيان اب اير توسيدا تنساينا تاختودو اب اير توم زدقسو حيزوم كمصيو اتوم بهيوت زصنحو خا العلوم كخيدو نشوعات عمت اب اير كنصنحنا مالتيو
እዚ 7 ዓመት ኣብ ኣየር ክኸውን ከሎ ኣብዚ ምድሪ እዚ ፀረ ክርስቶስ ተገሊጹ ኣሎ ንዓለም ብሙሉኣ ዝገዝእ መራሒ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ዓብዪ መከራ ኣብዚ ምድሪ እዚ ክኸውን ከሎ 7 ዓመት ልክዕ ማዕሪኡ ከዓ ኣብ ሰማይ ታተወሰደት መርዓት ኣብ ሰማይ ኣላ ኣብ ኣየር ኣላ ማለት እዩ ስለዚ ካብዞም ናይ መርዓት ቀፂሉ ዝካየድ ትንሳኤ ኣቦታት ብሉይ ኪዳን بدحري مرعاتي دتسو دحرتا مرعاتي دتسو أبرأي يوحنس 11:4 كلتهم قوم تقندل كم زملسو بزحات نهينوك إن إلياسن السوميم توسيدهم السوميم تمليسهم زموتو مليسهم زتسو يلوم يأمنوا أبقى 4 رأي يوحنس 11 رأيوا إذا أتوم أبقى متجويتا مدري زقومو كلتا أولع كلتا قومتي كانديلن إيوم يبل إذا يقتلوا يمسكروا أبتحمق جيزي أبتنايت أرى كريستوس جيزي أبو يمسكروا يصنحوا ده حرام مودة يقتلوا زجر ماكم أبتجيزيتي منفس أملاك سلازي اللي نسب حلنا ونيبولن شعوب مسكتلوا ومسن تاجروا ما مبلكات صحف ملؤ معالتي قد يفهمون تريساسي السبير أيو إلو دحار كاف سماي دمت أمازي نجو ديو بزبل آمين انتاي زبل نجو زيو تسيئهم النار أيوه كم ما أكلتهم قتلتهم تسيئهم تلعيلهم كيدهم تنسأي بولي كيدان أب 11 معرافي زركب كابزيهم كأي جمر كتسئلنا خلنا نببينا خالد صحف أبتا معرف رأي 11 أب 16 سجيركم رأي 16 قطري أتوم أب قدم أملاخ أب زفانات تقميت زلو 24 شماغلتات كأ إتي نموتات اتفردلو بالواسك حساب اتنمن إذا موتات دبهال زلو أبوتات بلوي كيدان أب حق زلو أب نبيات زلو أتوم أم مزامر زلو كلهم أبوتاتنا بمولو نموتات اتفردلو نباروت كانتهم نبياتن قدسان سمكا زفرهن أشن عبيتن عاسبهم اتهبلو نتهم مدفعت مدري اتتفعلو زمن متقلو بلو آمين زمن متي حجخ أنا من زمن نايتهم أبوتات بلوي كيدان زتسألو جيزي تنسعي ببسرعاتيو كريستوس قدم كم بخري دحارتهم ناي كريستوس زبلو توم دك إسام تصنحون توم بيوز تصنحون بدحرزي زكايد تنسعيخا نايتهم كلتا أولع إلوهم زلوك مسؤومون وسيخوف تمعرف كلهم عبيتنا أشتون باروت تجزي أبيهر أبو لكيدان زدك أسو كلهم كتسيو تازقر متكم أبزياء 19 قطر باوص عليه 19 قطر أيوة بعل موسى يمزت السوق بعل أبراهام يوم حجة أبزت السوق زلو أنت أي كم زخونة تفلتوا أب 19 تاخذ السوق خلوا نصهم أتعب سماي زلا مقدس أملاك كأتخفتت بعل موسى يوم تسوق زلو حجي تخفتت أبتا مقدس وانتابوت كيدانو ترعيه بركتات النقدتات واي موسى الله زقبرو زنبره خلو كتسوق خلوا خلوا انتاي كخوني بعل بركي بعل نقدي بعل تابوت أتامين دبل جاي لك من قطقات مدرن عاب بردن كله موسى الله خدسو كله بعد كلهم توم ناي بورات خدسو خلوسي كم تام مقدس زلا بلعل زلا غير كم مقدس رحيلو حكي كمان ديلو كتكفته كترع ابوتات بلوي كيدان كتسويو كله جنا خمس سرعاتيو كريستوس ملولي كم بخري ده حركاتهم ناي كريستوس زبلو بتنسايو بمصاتو خمص كلو بدحريخا اتوم ناي بولي كيدان ابوتات ناي بولي كيدان ابوتات اتا اب سماي زلا مقدس املاخ كانت ايكونت تخفتت لك كم تا مسلا غيركا سرحيان ديلو تخفتت يبل ساتهم كنت سوخلو بعل موسى ابتا مقدسون انتاي ترايو
ታቦት ኪዳን أنا بزعبها زي مسببكم قدام إذا خريج خلوا خسي جرماني نابوكدنصر صورسي كوز دخلوا خند دخلوا أبسال ساجزين يرسالم التابوت سي أبي كده أخاتبل أبي كده تبل من نجار تبع لنا نجار يلا وسيل وز تبع لنا نجار يلا عندي دوز تبع لنا نجار يلا كنا تابوت كيدانو ترى بركتات نوجدتات دمصتات من قطقات مدرتات عبي برد እዚ ኩሉ ኣብታ ሓይሎም ዝገብርዎ ዝነበሩ በዓል ኤልያስ በሎ በዓል ሙሴ በሎ ቶም ናይ ብሉይ ኪዳን ኣቦታት ክትስኡ ከለው ስስሙ ዃኑ ይገርመና ገሪምኒ ራብዓይቲ ናይ መወዳእታ ትንሳኤ ኸኣላ ኣብ ራእይ 14 ምክንያቱ በብስርዓቱ እንድሕሪሉ ቶም ስርዓታት ኩሎም ክንሪኦም ክንክእል ስለ ዘለና ሓንሳብ እስክንርገሞ ክርስቶስ ከም ምንታይ ከም በኽሪ ቶም ናይ ክርስቶስ ዘበሉ ኸኣ ብምጽአቱ بدحري خامن تسو ناي بولي كيدان أبوتات بملوهم أبرا بعيد تسو خارا يوحنس إسرا قصر 4 أيوة كم زيبل إسرا قصر 4 اسكا إسرا 4 ببل اوكي وصات لي زفانات دمار اخو زياره ايوا تناي رابعيتي مودعتا تنسايا زفانات دمار اخو اباتاتهم كاتقمطوا فردون توهبهم نفسات اتم منت مسكر يسوسن منت قال املاخن اتسيفوا ابيناي غزي ابتعابي ناي صببا غزي بشوعات عمت اتسيفوا يمزيهم اتسيفوا نتي اراويتن مسلون كانت ايزغبروا زي سجدوا محتمون أب جنبارهم ويس أب إيدهم زي تقبلوا دماري أخو إذا أتهم ملؤوا هيوان كون مو مس كريستوس شح عمت نجسوا بزيهم يتودع تنساي أتهم أب عبي مكرا أب تناي شوعات عمت نايت أبا جيزي أمبي يسوع يقول تازولو أمبي أين سجدل كان زولو نتسأل كريستوس أمبي عين قبلن محتمك أمبي زبالو زياتهم يسيفوا يوم زيهم كأبتانا مودعتان ريوم علينا 4 موتات كتسقوا خلوا سلازم بحث يقولون تايخونا له تنسائي ببسرعاتي كريستوس من تغنحزه كان بخري تومناي كريستوس زبالو بمصعاتو أبسال سايد تسقوا اتوم ناي بولي كيدان ابوتات توم مودعتا زتسو اتوم ابشي ابتي عبي مكرا زموتو ازيهم كلهم ابت قداماي تنسائي عدل زلوا مي مالتي املاخ تمسغنا يكون ازيهم ابتي قداماي تنسائي عدل كاب مركابهم نزيهم انتي بلوم مالو بصوان يوم يبلوم سم املاخ تبارك يكون جزير لنا دي كده تسلني مس درار قويتا أخلني قويتا يبارككم مسكباح له الناس حسب نتسمو كتسيء نابلكم كتسيء مدحاني كمتسي قويتا كمتسي ونابل ناس كي أبزل لنا يحفن بالهاللويا كندي تبارك تسفى إزلنا كندي تقدس تسفى إزلنا قد قويتنا يسوع كريستوس كنريو إنا رأيو ولد أملاخ كنبهال اتعبو كما يزبل فقري هبنا كمو إينا آمين أنتي كم زخون جنا أي تجلسن الله نسو مزجلس جنا كم تازلوا أنت هنقبرينا كنريو إينا هاللويا كم تازلوا كنريو إينا هاللويا سكدس سيلو الناس كنا مسجنا حسا أداونا للناس كنا مسجنا تملي سوزمت قويتالنا أبز مدرزي بزي تسفى أيقوننا تسفى اللونا تسفى متعت اللونا يسوس تسيء كنت سكاينا يسوس أب سماوي أكل بسماوي سجا إزولو نتخبر سجو أزمسل سجا كن لبس إنا أبز مدرزي أي كن ترفنينا موت بهوت هو حاتي هاللويا قويتانا مسكنا كالنا ستبارخ تسفى سلا ذهب كنا التقدس تسفى سلا زلنا كبرنا عخا يخون ودع أملاخ تمليسكات وزدنا نقص سلا زلخنا كم توم تسفى زي باللوم سلا زي كنا تسفى سلا زلنا
تمليسك أتوزلنا نقول سلازل خنا كبرنا عخايخون هاللويا اسكي أبز تنسعي أبز هواتزي كتعاتو تدليو لازم قويت هذا تقبلوا تدليو كم قويتهم كم مدحانيهم لما علتي أبزوفان لبي انقسك كاتبلو انت لهم هاللويا اسكن ملك كتابزل لهم ويتكم عارين انت لهم عقايش اسكبلونا مسكننا أملاخ هاللويا تحقسنا نمسكنو نتي تسفى ذهبنا كوسدنا كمتصيو نفتا سماياويت بيت أرى تحقسنا نمسكنو نتي تسفى ذهبنا كوسدنا كمتصيو نفتا سماياويت تحقسنا ونمسكنو تحقسنا نمسكنو نتي تسفى ذهبنا كوسدنا كمتصيو نفتا سماياويت بيتنا تحقسنا